السلام عليكم. فيديو جديد. الفيديو هذا باش نحكيو على حاجة تريز انتريسونت بالنسبة للي يخدم برشا ديفلوبمون، معناها بور لي ديفلوبور. كيما شفنا في الفيديو اللي فات، لوسكون انستالي بايثون، خدمنا على لي زانفي دو كوموند، خدمنا على الشيل، خدمنا ديريكتومون على البرومبت كوماند. اعطينا دي زيكزامبل سامبل كيما هيلو وورد. تبقى الانترفاس هذيك اللي خدمنا عليها ما هيش براتيك، سورتو وقت نتعداو نخدمو البروجيات الكبار. ما يخفكمش لي بروجيات الكبار فما دي سونتين فوار دي ميليي دو فيشي، فما دي ميليي دو ليني. دونك الطريقة بتاع ديفلوبمون ليني بار ليني على ان فيديو كوموند ولا على شيل ماهيش براتيك حتى طرف. هذاك علاش اليوم باش نشوفوا الاي دي اي، هي الانتجريتد ديفلوبمنت انفيرونمنت، بيئة تطويرية متكاملة. كل شركة كبيرة في دومين الديفلوبمون عندها البيئة التطويرية متاعها. كما احنا تو قاعدين نشوفوا، دخلنا على جوجل، حطينا الكلمة المفتاح اللي هي الباي شارم. الباي شارم هو اي دي يخص بايثون، تابع شركة جيت برينز. جيت برينز شركة معروفة برشا بالتطوير بتاع اللي زي دي، عندها الويب ستورم، البي اتش بي ستورم، عندها بليزيور برودوي. احنا مش نركزوا على البرودوي هذا الباي شارم اللي هو برودوي ساهل. l'environnement بتاعو طيارة على الاخر، يشجع باش يديفلوبي على البايثون. بيان سور في السيت هذا عندنا دونك بايثون اي دي فور بروفيشنال ديفلوبرز، وعندنا البوطون هذاك داونلود نو، ننزلو على داونلود نو باش يجينا دو كا. عندنا البروفيشنال والكوميونيتي. بيان سور تشوف الويندوز والماك او اس واللاينكس، احنا في الكام تاعنا عندنا ويندوز، لكن نحكي توا هنا على البروفيشنال والكوميونيتي. الكوميونيتي هو كل ما هو غراتوي، كل ما هو يساهم في المجموعة اللي ديفلوبي على البايثون تساهم فيه. يهم الكوتي سيانتيفيك، الكوتي بتاع الريشيرش. والبروفيشنال بيان سور هو بايون، يهم الويب ديفلوبمنت وحكايات اخرى. احنا باش نخدموا على الكوميونيتي، دونك بدينا تيليشارجيو الكوميونيتي كما تلاحظوا. نستناو يكمل التيليشارجمون، ولا تو on va jouer un peu sur le montage. Hop, voilà, il est téléchargé. ننزلوا على l'exécutable اللي هبط، نهبط هذيك الفenêtre. الانترفاس كما تشوفوا welcome to PyCharm community additional setup. لهنا بيان سور باش نستعلي كأي لوجيسيال آخر على program files. راك تشوف اسم الشركة اللي هي جيت برينز، والبرودوي اللي احنا صابيناه اللي هو بايشارم كوميونيتي بون فيرسيون 2018. كنا نجمو نهبطو حتى فيرسيون 2019 ماهيش مشكلة، ما فماش برشا ديفيرانس كبيرة. لهنا يطلب مني اسكو تصب اللانشر اللي هو الراكورسي بتاع 32 بيت ولا 64 تكون جي كوشي 64 بيت. بالنسبة اسكو فا اسوسيي اي ملف الاكستنسيون بتاعو باي ولا بايثون للبايشارم، بور لو مومون مانيش باش نعمل اسوسيسيون، خاطر جوست حاجتي بيستحل ساعات بالشيل العادي. وهنا بيان سور جو في كوشي سيت اوبسيون اللي هي داونلود باش تصب لي جافا ران تايم انفيرونمنت بور ويندوز بور ليكس 86. فوالا نيكست. دونك قاعد يداونلودي، سافا دونك سافا الكونيكسيون طيارة اوروزمون شوية في الليل تتحسن. اي انفان هنا كمل الانستالاسيون. تشوفوا في الريكورسي على البيرو ديجا ظهرت جيت برينز باي شارم. وباش نكوشي دونك هذيك ران باي شارم كوميونيتي اديشن، نحط له فينيش. لهنا دونك يقول لي اسكو
تحب تحدد الفولدر بتاع الانستليشن ولا بتاع الهوم وورك على اساس فما فيرسيون قديمه بتاع PyCharm. نقول له do not prompt do not import settings. بيان سور هنا الكونتراتو نتاع البرودوي، دونك نعملو تجربة على اساس قريناه، نحطو له accept. فوالا. ولهنا فما خصوصية نتاع معطيات تحبش تشاركهم معنا، نقولو don't send سافا. به الانترفاس جرافيك، لهنا فما انترفاس الكحلة مسميها دراكولا، وفما الانترفاس الفاتحة ولا البيضاء مسميها انتلو ولا انتل جي. بيان سور للي يخدم طول النهار ديما ننصحو بالفيرسيون الكحلة ارتاح للعينين. بيان سور بون حطينا هنا بيضة توا. هذوما دي بلاجين بون مش نحطو حتى شوية تو بعد بالخدمة نعرفو روحنا شو مش نستحقو بالضبط بالنسبة للي بلاجين. به سي تو يقول لي create new project. بيان سور غادي انتايتل دونك باش نحط له باغ اكزومبل كيما حطينا في الفيديو اللي فات هالو وورد. دونك هالو وورد. فوالا. نحط له create جاتون. فوالا. لهنا لي تيبس كل مرة كل نهار تظهر لنا تيبس كيما نجم نحطوها ولا نديكورشيو هذيك نحطو كلوز تو سامبلومون. به انا تلاحظوا على الشيرة اليسار فما ان دوسي اسمه هالو وورد اللي هو اسم البروجي نتاعنا. باش نجي فيه ونصنع فيشي بيان سور بالبوطون دروا جو كليك. فوالا. تشوفوا الشمان ونحط له نيو بايثون فايل. انا لوطا فوالا بايثون فايل. لهنا نحط جوست اسم الفيشي، دونك سي با لا بين d'insérer any extension، ما نحط حتى extension puisque لوطا قلنا له بايثون فايل. اوكي نحط له اوكي. فوالا. دونك الفيشي نتاعي هو hello دوت باي. باش نحط فيه الكوموند هذيك تاع العادة، الاكزومبل تاع العادة اللي هو print hello world parenthèse donc guillemets hello world. Voilà. Ben كيفاش تصير تو l'exécution؟ comment on va interpréter cette commande؟ بالبوطون droit نجي في اي زون بيضاء انا قدامنا run hello ولا run hello. جو كليك هوب لوطا تظهر l'exécution. انا قدامكم لافيشاج تاع hello world. دونك تشوفوا دونك لهنا عملنا اكزومبل صغير مش تظهر لابور نتاع الاي دي اللي هو البايشارم، مي كرويو موا اللي هو تري انتريسون بور لي ديفلوبور. نتقابلوا في فيديو جاي ان شاء الله.